ان الفريق ما استعدش للبطوله ديت بالشكل الامثل، بمعنى ان هو كان لازم لها تخطيط من فتره ما يقلش عن سنه. نمسكها من بدايه. كولر مدرب الاهلي، المفروض الراجل ده كان يمشي بعد ماتش الاهلي والترجي التونسي اللي الاهلي كسب فيه بطوله افريقيا 2024. كان باين ساعتها ان الاهلي عنده مشكله. الاهلي جاب في اول دقيقتين جون لما رامي ربيعه جاب الجون. من الدقيقه الثانيه لحد الدقيقه 95 الاهلي مش عارف يعمل حاجه وبيدافع على ارضه. لو فريق زي الترجي وده مش الفريق القوي كان جاب جون في الاهلي، كان ايه؟ كان هيبقى الوضع ساعتها الاهلي كان هيخسر البطوله زي ما حصل قدام صن داونز، مع ان الاهلي احسن من الترجي واحسن من صن داونز. في الاخر الاهلي خسر السوبر الافريقي وتعادل مع الزمالك برضه بلانتات، وصل بلانتات في السوبر المصري وده ما يليقش بالاهلي. وبدا الموسم وكلنا شفنا اللي حصل في الاخر. لو الاهلي كان خد القرار الامثل ان هو مشى كولر وكان بدا الموسم كان عنده اختيارات كتير، كان ممكن جاب مدرب كويس زي ريفيرو، احنا لسه ما نعرفش شكله عامل ازاي، او كان جاب مدرب اعلى كان هيبقى معاه رفاهيه الوقت، كان هيبقى معاه رفاهيه الصلاحيات بتاعه الصفقات، كان هيبقى معاه الرفاهيه بتاعه ان هو ما يسمحش ان لعيبه تخرج من الاهلي زي اليو ديانج. لعيب زي ده انا ما اعرفش الاهلي ماشي ازاي، بس ده هنتكلم عنه بعد كده ان شاء الله. فالاهلي ما استعدش الاستعداد الامثل للبطوله دي. الاهلي كان ممكن بكل بساطه ان هو يبقى رايح بالصفقات اللي هو عاملها في صفقات احسن كمان دعمت شكل الفريق، وان هو كان يبقى مستعد للموضوع ده بصوره احسن من كده. بالنسبه للمدرب انا كنت ميال للي هو يختار مدرب من المدرسه الاسبانيه، لان حقيقه هم احسن ناس بيلعبوا كره في العالم دلوقتي اللي متسيد كره القدم اسبانيا وفرنسا، واسبانيا كمان اعلى من فرنسا. مين يقدر يجيب في منتخب فرنسا 5 اجوان غير اسبانيا؟ كورتهم جميله ومدربينهم عاملين شكل حلو للكره بتاعتهم. المدرب كان بان عليه ان هو كان كويس لما كان بيدرب اورلاندو وعرف يتصدر المجموعه الاهلي ووصل دور الاربعه، وكان ممكن بشويه توفيق يوصل ماتش النهائي. اختار الاهلي ليه كويس، بس انا عذر المدرب في حاجه، لان بكل بساطه ممكن يخسر 3 ماتشات بتاع كاس العالم للانديه، وده شيء مش مستغرب. الناس هتجيبها كلها في المدرب وهيقولوا شفت جيب الصفقات عامله ازاي، والاعلام هيطلع يقول ده جابوا له لبن العصفور والكلام ده. هم لا جابوا له لبن العصفور ولا الكلام ده خالص، الكلام ده غلط جدا. وما اقدرش انا اقول للمدرب امسك الفريق يوم 1/6 وتيجي تلعب 15/6 قدام فريق فيه ميسي وسواريز واقول له انزل شايلهم لي 4. الكلام ده غلط خالص. المدرب ده كان محتاج على الاقل 6 شهور يكون عارف اللعيبه صح، عارف خصائصها، عارف يطلع منهم احسن حاجه، جرب كام خطه للتشكيل. بس انا حاسس من يعني احساسي الداخلي ان الاهلي ما جابش المدرب عشان كاس العالم للانديه.